السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: غسل يوم الجمعة واجب على كل مختلم. كل يوم الجمعة واجب على كل مختلم. ترجمة: جمعة کے دن کا غسل ہر بالغ پر واجب ہے. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الصادق الوعد الامین ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.